كل ما كانش في أصول وبقت في نعمة وحست نفسها إن هي أكبر من الشخص اللي هي متزوجاه، فيبدأ هنا تقيس الحياة بقى مش زوج وزوجة، أنت معاك كام وأنا معايا كام، أنت بتصرف إيه وأنا بصرف إيه. عشان كده بقول لأي مرأة هي بتشتغل، أنت في الأول والآخر أنت خادمة لأسرتك. الست لما بتقول لنفسها لا أنا ما أروحش أتجوز وجوزي يصرف عليا، أنا لازم يكون عندي استقلال مادي علشان بعد كده لو جوزي عمل معايا مشكلة أعرف أعيش بشكل كويس. هل الاستقلال المادي اللي بتسعى ليه المرأة، مش هقول في المجتمع المصري بل يعني في كل المجتمعات المجاورة لينا، ده ممكن يخرب الأسرة بعد كده؟ المرأة المتربية كويس جدا وعندها أصل، كل ما زادت علو وشأن كل ما قدرت زوجها وبيتها وحياتها الأسرية وكانت عندها في المقام الأول. كل ما كانش في أصول وبقت في نعمة وحست نفسها إن هي أكبر من الشخص اللي هي متزوجاه، فيبدأ هنا تقيس الحياة بقى مش زوج وزوجة، لا بتقيسها بالمادة، انت معاك كام وانا معايا كام، انت بتصرف ايه وانا بصرف ايه. يبقى هنا فقدنا منظومة الأسرة، فقدنا ان ده بيت، فقدنا ان دي الاربع حيطان اللي بيضمونا الرحمة والحنان والدفء الأسري، فقدناه بقى. فنبدأ نقيم بعض انا وهو، هو بيجيب ايه وانا بجيب ايه، ويصبح العيل مشتت، لان الام هنا بتبدأ نبرة صوتها تختلف لأن هي بقت الأقوى، فنطلع جيل بقى مريض نفسيا مشوه. عشان كده بقول لأي مرأة هي بتشتغل، صدقيني انت في الأول والآخر انت خادمة لأسرتك. محدش فرض عليكي ان انت تطلعي وتشتغلي وتروحي وتيجي وتجيبي، لا، ورزقك ده ربنا مسخره لولادك. حضرتك ان هي تشتغل وتحط على الكون بتاع جوزها عشان ما يحصلش خلاف بعد كده في المستقبل. احنا بكل تأكيد مش ضد ان المرأة تشتغل، لا خالص. انا لسه بقول لحضرتك اهو، اشتغلي، بس صدقيني كل ما حسيتي ان ربنا بيرزقك عشان خاطر بيتك وولادك، هتحسي ان انت لا حيلة ليكي ولا في الرزق ولا في اي حاجة. بالعكس، ده ربنا سبحانه وتعالى بعت رزق ولادك ورزق بيتك عن طريقك فقط. بس يعني ربنا بيكرمك عشان خاطر الأسرة دي.